السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا من غدي سبايا داعش ويا ال part 13. يبس دمي، شبيها مرتي؟ لك حرب تحكي وتجر نفس. حرب الحقنا، احنا بالطريق للمستشفى، مرتك تخربطت، اروح لك فدوة. بس انا وياها بالسيارة، ما حد ويانا، اختنقت ولازمة قلبها زرقة، فدوة اخويا خايفة. سديت بوجهها وانا جسمي كله يختض وارجف. رب رب اخذت اعزاز مني الا راهب، يا ربي لا تختبر صبر بيها. وسويت الطريق خطوتين ووقفت، رجعت خابرت: وين يا مستشفى؟ رهف استغفر الله، حلا اخويا بمستشفى. شمرت التليفون وشغلت السيارة بكل سرعتي ودق هوامن على السيارات، حركت الدنيا. قمت اصب عرق، روحي طلعت، طلع خشم، طق خشمي دم، ارتفع ضغطي. مسحته ايدي على خشمي ودق وايد السوق بيها وفش واغلف، قد متت. اخابر حلا ما ترد، تخبلت بالزايد وشاطت روحي. زدت السرعة الا شوي وانقلب. وصلت شبخت شيء شبخ من الركض وخشمي يصب ما احس بيه. ركضت على حله من بعد لطمت على اخدها وتبكي، وجهها احمر. وقفت، صارت سودة بعيني. لا يا ربي. ركضت لي وتبكي، وصلتني تمسح دم خشمي بعبايتها وتشهق: وينها؟ حكيت بتعب واحد فاقد ومنتهي: بخير الحمد لله، لحقنا عليها هسه بالغرف. ما خليتها تكمل، دفعتها: اخويا وينها؟ اشرت لي ودفعت الباب، شفتها نايمة. من اروح لك فدوة. بادت روحي، قعدت بالقاع، لزمت ايدها وبكيت: لك كل شي ولا انت تعوفيني رهف، اضغط اضعف بس يمي انت اهلي، ويا رب اخذ من عمري وانطيها انطي الها، دخيل اسمك. اسمع شهقات حلا وبكيها وباوعت لها، قمت ملابسي دم، خلت خاولي على السرير وهي طلعت. وقفت، مسحت الدم على وجهي وحطيت خشمي يم خشمها وسحبت نفس منها، بستها بشفتها. اوف يا ربي ردت لي العافية. تذكرت البنية سجدت، ما اعرف وين القبلة بالمستشفى، سجدت رب العالمين انا وتعبي وشيكي ودمعتي وحيلي الباد على مودها، وشل قلبي اللي انشق من حسيتها راح افقدها. اجاني صوتها التعبان والمتقطع: حبوبي. قمت مسحت بوجهي، باوعت لها، صفنت بوجهها، ورجعت لميتها بحضني. لك رهف برا يصيحوا لي جبل ما يهزك ريح، بس اسمك يهزني، ولك يسموني السفاح لأن قلبي حجر يمهم، بس قلبي يمك رجيج. الناس كلها تعوفني بس انتي ابقي يمي، ابوس ايدك، ما عندي غيرك، ما عندي غيرها. مو ضعف مني ولا عيب مني لأن رجال، هي بنت روحي، هي سندي. شايف ما عندك سند وظهر مكسور تصير لك مثل البلاتين حتى تسند ظهرك. أمي موجودة بس كبرت وحدي. أمي كانت تركض حتى تعيشنا وتحمينا وتوقف بوجه اللي يظلمنا، وأبوي راح وأنا طفل. طفولتي عشتها وأنا أشيل شاسة طحين بالوقت اللي كان المفروض ألعب بيه مثل الجهال. ما كان عندي حتى أصدقاء، ما ألعب ولا عشت طفولتي مثل الباقين. كبرت وأنا بنص ظلام، فقدت الحنية وصار قلبي حجر، ما عندي رحمة على أحد. أخوي راح مني، شفته هو ودمه، راسه مفتوح وجسد بلا روح، وأمي صارت عاجزة ولا تحكي ولا تمشي. فقدت ثلاث كلمات، كلمة ورا كلمة بدون رجعة: البوية والخوية واليمة وينك. حتى قميص يوسف ما رد لي روحي، نفس ما رد بصر يعقوب. شلت البيت على ظهري وأنا بعدني كل عمري 16 سنة، أقل أكثر ما أدري. ما عشت شي من حياتي، بس من شفت رهف وحسيتها قميص يوسف رجع قلبي خضب نفس يعقوب. رجعت يوسف الحضنة، قلبي رهف عليها، أشوفا بيها حنية أمي وخوفها أبوي وأخوي. طفولتي أنا يمها طفل، ويمها مراهق، ويمها شاب، ويمها ابن متعلق بهالدرجة كلش كبيرة. هي هيك فقدت ولقيتها كل شي بيها، وإذا راحت راح كل شي وياها. نزلت دمعتها ومسحتها وبست عينها وشميتها من ركبتها: شقد تعبانة يا بعد روحتي، هسه صرت أحسن. شبقتها وبستها بشفتها خفيف: لا وخر ريحتي، ديتول ذبح دني تعال. بستها مرة لخ: شو رأيك نجرب لعبتنا هنا بالمسافة وأخذ الباب وابن أم اللي يدخل؟ حابب أضحك. ضحكت، ضاقت عيني ووعت لها مبتسم: شبي حبوب شبي يا قلبي، يخبل حبوبي، يعشقك حبوبك. واضحك: حبوبك شنو؟ انت تقولين موتني خوف مع العرض. خشمج حتى لا تشتغلين بعد. باوعتلي باستفهام. ليش هو الخشم شعليه بالشغل؟ لين تحشمين خشمج بكل شغلة. اهو ما سويت شي بس صعدت الدرج وعلى كيف، بس خفت رودي يوقع، ركضت واختنقت ما بيه شي. عزا ابني وينه؟ انعل ابو يا ابو الربا، لو صار بيه شي انا وين اولي؟ لا تغلط على هذا ابني وحبيبي. يلا روح جيبه حتى اتحسن، هسه يتحسن يريد لي. اوف خو انتي مهاملتني. باوعت لي ورفعت حاجبها، اني دنقت وشميتها من ركبتها. اي انتي. اوف رهف وخر، فضحتنا، وخر. دفعتني وطلعت مرتاح. باوعت الحلا اللي ضحكت لي، وجاي عباس وبيده رائد. شنو انت مو كنت خفر؟ اي، ورجعت وديت حلا لبيتكم ورجعت نمت وطلعت صاحبي ورجعت لي ورجعتي قال لي ابن جيرانكم حرمتك متخربطة وابنك عدنا. رحت بقى رائد عندهم. عذرني خياي خي، بس ما اعرف حتى اشيل جهال. تالي خابرت وقالت جيب رائد. الف سلامة اخوي. الحمد لله، الله يسلمك. تعال بابا. اجاني منعس ودخلت الامه، لعبت وياه، ما نام الا بحضنها. باوعت له. والله انا هم ما نام الا بحضنك. باوعت له، ضحكت. احبكم اكثر من كل شي. بوقتها من طلعتها من المستشفى ذبحت خروف الوجه الله على سلامتها، وبقيت 24 ساعة عيوني عليها، على حبقتها. أحبها لأمي وأمي تحبها، وضحكت لها يعني راضي عليها. تسوي أكلات وحركات وتروح لأمي تبكي، وأشوف أمي تمسح على راسها وترجع تسوي تحكي الأمي وأهلي هاي، وأمي تضحك وتهز راسها وتسوي لحد ما ضبطهم بعصري يعصر قلبي عصر. اتمنيت هي أمي واقفات يسوون تعلمها. هضمني وضع أمي من قاعدة بس تأسى وتضحك لها، وحلا تقعدها يمها من تطبخ. لو مرات من أفوت البيت ألقاها مخليتها بالحديقة فارسة هي ورائدة وأمي وقاعدين يتعللون. صرت بوقت الفراغ ما عندي دوام وأقابلها وهي تطبخ وتسوي، لو أروح لأختي بيتها غريب من بيتنا من بيتي، وأقولها تكتب أكلات تكون بسيطة وتدبرها، وأكتب إلها شنو أحبن، وهي ضحكتها على أخذها وتسوي لحد ما تتعلم. كانت تحب تصبغ أظافرها، تسوي اليسرى واليمنى، تبقيها لين ما أسيطر وتقعد حتى رائد تصبغ له. مرة لقفتها تصبغ أصابع رجليه، بوقتها عضيتها عضة قامت تصرخ. يولي شو يقولون علي ضابط وشوارب محمد أو مصبغ شهرتينا. حرب ما أحب ألعب. غمزت لها وسحبتها الجوايد، دفعتني وتضحك. اليوم ماكو، اليوم إجازة عندي عذر. زين تعاي بس مقبلات. رهف عافتني وتضحك مالية البيت بضحكتها وشقاها. مر زواجنا فترة يوم أجمل من يوم، صارت تفنن بالطبخ وتعودت على اهتمامها وحبها يوم بعد يوم يزيد، ما أشوف أي مرة غيرها. بيوم كنت عازم خواتي وملتمين، وأشوف فرحة أمي بيننا مجتمعين داير مدارها وتلمع عيونها بحب لنا واللي صار لنا، كل واحد هو وجهاله قاعد، وحلا حامل ببطنها كبيرة وزوجها بصفها، وخواتي كل وحدة وجهالها وزوجها أزواجهم قاعدين وقدام الاستكان كان والكليجة والكعك وقاعدة من العمر. وكان يجي ابن سليمة مرعوب، خالي خالي ابنك بلع خبزة، وكان يزوع. ما حسيت غيرها ركضت وركضت وراها، صرخت وظلت تضرب على ظهره، شالته وقلبته وتدق ظهره على ظهره، ماكو فايدة. تخبلت ودخلت اصبعي بحلقة، اريد ادفعها ما تندفع. اخذت ركض للطوارئ المستشفى، ورهف ما خلت روحها تصرخ ابني ابني، وهنا بادت روحي لازمة ووقتها ويتغير عليه. علما وصلت لرائد، رائد مات بيدي، صار ازرق وعيونه وقفت. ظليت اتوسل ابو الحسنين احضرني دخيلك يا علي. اخذوا الدكاترة، دخلوه النوب انبوب ودخلوا العمليات، وهنا طلعت روحي. بعد طفل مو مال عمليات، ورهف روح ما بقت عندها. بقيت عندها بباب العمليات قاعدة وتبكي، خفت عليها وأريد أطمنها شوية، وسكت صافنة ايدها على حلقها تبكي وتحكي حرب هذا ابني تعبي أنا ربيته راح يروح مني حرب، شفت شلون طلعت روحها يمي ابني. شقة سودة بوجهي، رب أخذ روحي وأعيش ابني. سديت حلقها وأخذتها بصدري. طلعوا رائد من العمليات يقهر وضحه يحرك كلبي. نمت بيه بمستشفى اسبوع تقريبا، بالع خبزة كزاز ومكسورة شاقة بلعومة، لحد ما تحسن حالته. بقيت بيه ورهف دمرت اعصابي. كنت بقيت بعلتي، بقيت عيني عليها ومن ما تروح شلعت قلبي، لحد ما صحت بيها كافي، شنو سالفتك؟ ترى ساكت لك. رهف شبيك تصيح؟ هذا ابني وانا تعبت عليه، شتريدني اسوي؟ لا تعلي صوتك، لا تعلي صوتك رهف، دا حاجيك بأدب انت، كافي موتتني، خانقني، لا تسوين، لا تحركين، مرضتني، ترى مو زعطوطة قدامك وتعاملني بهالطريقة. صوتك لا يعلى رهف. لا والله أعلي، تعبت، ضجت، طلقت روحي. مشت وهي تصيح وصوتها عالي، وأنا أريد أحكي وياها، عافتني وهي ترقع التحفية بالقاع. باللحظة ضعف وغضب سحبتها من شعرها ضربتها، جمدت ايدي ترجف ويا جمدت. رفعت عينها بقهر، حرقتني حرق فوق حرقتي رهف. عافتني وطلعت، رحت وراها، قاعدة يم ابني وتبكي بدون صوت. رهف وخر عني، اياك تجيني، انت شلون تمد ايدك علي؟ لا تبكين، اسف، انتي طولت لسانك وما احترمتيني، تستاهلين. رفعت عينها مخنزرة، تعود جاي تعتذر؟ ما اريدك اعتذارك، وخر من وجهي. بوقتها كانت اول مرة، اول زعلة بيناتنا، موتتني بالصياحة. ورا ما طاب رائد بشهرين امي انتكست حالتها وضغطها فول وسكرها مفول، انجلطت جلطتين سوت، دمرت حالتي، صعب اوصفها بكلمات. امي ما شفت منها شي، ممددة قدامي وعليها الاجهزة. امي ما سمعت صوتها من سنين، ما شافت طولها وضحكتها، بس شفت دموعها، لو فرحت بجت، لو حزنت هم بجت. اخ من اصيح لابني رائد تظل تباوعلي وعيونها تصب، تموتني. مر اسبوع ما وفقدت امي، راحت امي، طفت اخر حكاية على لساني وهي كلمة اليمة.